بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لأعزائي التلاميذ في كل مكان. حصة اليوم إن شاء الله غادي يتناولوا فيها فرق عددين نسبيين، وهذا الدرس موجه بطبيعة الحال لتلاميذ أولى إعدادي. إذن في هذه لا سيكونس إن شاء الله غادي نديروا une leçon qui s'agit de soustraction de nombres relatifs. إذن درت واحد لاكتيفيتي فيها 3 opérations. Calculer les différences suivantes. Donc, à travers cette activité, nous allons ensemble découvrir une règle qui nous permet de calculer la différence de deux entiers naturels. بطبيعة الحال غادي نوليو بطبيعة الحال غادي نعتمدوا على الدرس اللي داز ديال لا سوم ديال لاديسيون ديال لي زونتي. إذن في الحقيقة ما عندناش يعني جوسكا بريزون ما عندناش اون ريغل اللي تسمح لنا باش نحسبوا لا ديفيرونس ديال دو زونتي ريلاتيف، يعني هكذا ما عندناش. دونك بهذا غادي نحاولوا جماعيا اكتشاف طريقة تمكننا مستقبلا من حساب مجموع عددين نسبيين بدون عناء. لاحظوا معايا هنا عندي موان 5 موان 3 موان 5 موان 3. دونك ما عنديش، الا رجعت للدرس اللي داز ما عنديش شي حاجه اللي تمكنني من. دونك غادي نحاولوا نكتشفوا طريقه من خلال هذا النشاط. اذا لاحظوا معايا عندي موان 5 موان، اذا هذه اون ديفيرونس، هذا فرق عددين نسبيين، لا ديفيرونس دو دو زونتي ريلاتيف. دونك موان 5 موان، غادي نكتب لك الفرق كيما راه، وغادي نزيد الى زدت زيرو بحال اللي ما درت والو. داكو، بحال اللي ما درت حتى شي حاجه. واخا غادي نزيد يساوي موان 5 موان 3 بلوس. دونك هاد زيرو غادي نعوضو بواحد الحاجه شفتها، غادي نعوضو اللي درنا في الدرس اللي داز. لا سوم دو deux entiers opposés est nulle. La somme ديال deux entiers relatifs opposés est nulle. زيرو. دونك هاد زيرو غادي نعوضو بار لا سوم ديال deux entiers opposés. دونك هنا فين خصني نعرف كيفاش غادي نختار هاد لي زونتيير. داكو. إذا شنو غادي ندير هنا؟ بلوس موان 3 بلوس 3. دونك هذا هو اللي يساوي زيرو. هذا الزيرو هذا عوضته بهذه موان 3 بلوس 3. دونك لا سوم ديال دو زونتي ريلاتيف اوبوزي، دونك هذا يتيكال زيرو. تبقى لا ريغل 3 اللي درناها في الحصه اللي دازت. داكو، يساوي. إذا نعاود، إذا نشوفوا من جينا باش نتبعوا المسار. موان 5 موان 3. إذا خليتو هكا الفرق كيما راه، زدت زيرو. إذا زيرو سي كوم جافي ريان في. دونك موان 5 موان 3. إذا خليت كيما راكم تشوفوا، زدت هاد الزيرو عوضتو ب اون سوم de deux entiers opposés. Plus moins 3 plus 3. دابا نبدلو الملون. شوفوا معايا هنايا، رجع لهنا موان 3 بلوس موان 3. شنو درت هنا؟ بحال اللي درت ناقص 3، وهنا زدت ناقص 3. إذا هنا نقص ديك القيمة اللي راها منقصة هنا، زدتها هنا، يعني بحال اللي ما درت والو. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نضرب على هذه وهذه، وشنو غادي يبقى لي في التالي؟ غادي يبقى ناقص 5 هاد الحد الأول زائد هاد الحد التالي. دابا كان عندي
عملية طرح، يعني كانت عندي اون سوستراكسيون رجعت لي اون اديسيون. شفتوا هنايا هذه ولات اون اديسيون، وهذه كانت هنا اون سوستراكسيون. دونك مادام ولات عندي هنا اون اديسيون نقدر نحسبها مجموع عددين هنا مختلفين الاشاره دو سونس كونترير. داكوغ. المهم دابا باردون ما يهمناش دابا كيفاش غادي نحسبوا، المهم يهمنا كيفاش حولنا عمليه طرح لعمليه جمع، هذا هو اللي يهمنا. دونك الا بغينا نحسبوها غادي نطبقوا القاعده اللي درنا المره اللي فاتت. هنا عندنا اون سوم ديال دو زونتيي دو سونس كونترير. اذا قلنا لو سيني هو دو تيرم دو بلو غران ديستونس ا زيرو اللي هو موان 5، دونك غادي تعطيني هنا موان. ثم في لا ديستونس ا زيرو ديال لا سوم هي لا ديفيرونس ديال لي ديستونس ا زيرو. إذا لا ديستونس ا زيرو ديال موان 5 هي 5، و لا ديستونس ديال بلوس 3 ا زيرو هي 3. دونك موان 3 قلنا ملي كيكون لو سونس 4 كنديرو لا ديفيرونس ديال لي ديستونس. 5 موان 3 2 صافي، دونك موان 2. إذا هنا كيعطيني موان 2. إذا هذا الفرق هذا موان 5 نعاود نكتبو هنا بشكل بروبر، موان 3 حولناها لعملية الجمع، يعني موان 5 بلوس 3 آخر المطاف شنو عطاتني؟ موان 2. داكوغ. بون هذه الأولى، هذه مشات. دابا غادي نمشيو، اسمحوا لي نقطعوا على هذا. نمشيو الآن للعملية الثانية. العملية الثانية غادي نديرو نفس الطريقة اللي درنا في الأول. بون عندي هنا فرق. إذا قلت نحن بصدد nous sommes en train de découvrir une règle qui nous permet prochainement de calculer la différence de deux entiers relatifs sans difficulté. Donc moins 7 غادي نحتفظ على بهذا الفرق moins plus 8. دونك هنا نقلت داكشي اللي راه تما نقلتو، عوضتوه بهذه العملية هذه بلوس 0. دابا زدت عليه 0، دونك بحال اللي ما درت والو، سي كوم جي غيان في. بيان هاد 0 غادي نعوضو بان سوم. إذا شفنا في الدرس اللي داز لا سوم ديال دو نومبر اونتي اوبوزي est égal la somme ديال دو نومبر décimaux ولا relatif opposé est égal à 0. Bon, moins 7 moins غادي نخليها هكذا بلوس 8. هاد 0 غادي نعوضو بواحد لاصوم. هنا انا خصني نعرف كيفاش نختار هاد لاصوم، لان دابا راني كنكتبش في الطريقه. داكوغ. إلى هنا شنو غادي ندير هنا؟ بلوس موان 8. باردون بلوس 8. وهنا غادي ندير بلوس موان 8. دونك الزيرو هو هذا. هاد الزيرو اللي هنا عوضتو بهاد لاصوم. بلوس 8 بلوس موان 8 سون بوزي، دونك لو سوم est égal à 0. بلوس ها بلوس اللي قدام 0، دونك بحال اللي ما درت والو. صافي نمشي لهنا. اوكي شوفوا هنايا، شوفوا هادي مع هادي. إذا هنا ناقص زائد 8 واحد القدر ناقص واحد القدر اللي هو 8، وزدنا نفسه. إذا زدنا قدر ونقصنا نفس القدر، إذا بحال اللي ما درت والو. بالتالي هذا بحال اللي عندي 0، بحال اللي ما درت والو. دونك اش غادي يبقى عندي في الآخر؟ غادي تبقى لي موان 7. هاد موان 7 هادي بلوس موان 8 est égal.
دونك أنا شنو حولت دابا؟ شوفوا هنا ناقص 7 ناقص زائد 8 ولات لي ناقص 7 زائد ناقص 8، يعني تحولت الفرق تحول إلى مجموع. إذا هنا غادي ندير موان 7 بلس موان عفوا donc moins 7 moins plus 8 est égal. إذا عملية هنا تحولت لهذه moins 7 plus moins 8 est égal. دابا هنا دابا الفرق حولته لعملية الجمع، وهنا عملية الجمع عندي الطريقة ديالو، عندي لا ريغل ديالها كيفاش نحسب. إذا هنا لا صوم ديال دو زونتي دو ميم سين، عندهم لو ميم سين. إذا قلنا هنا القاعدة اش كتقول؟ قاعدة نيميرو 1 قاعدة كتقول لو سين ديال هذا المجموع ديال هاد لا صوم هذه اي لو سين كومان او دو زونتي او دو نومبر. شنو هي؟ هو موان. و لا ديستونس ديال لا صوم هي لا صوم ديال لي ديستونس ا زيرو ديال لي نومبر. إذا لا ديستونس ا زيرو ديال موان 7 هي 7، غادي نحسبها هنا بلوس هنا كنديرو مي كيكون عندهم لو ميم سير كنديرو لا صوم ديال لي ديستونس، مي كيكون عندنا لو سونس كونترير كنديرو لا ديفيرونس ديال لي ديستونس. إذا 7 بلوس لا ديستونس ا زيرو ديال موان 8 هي 8، دونك يساوي موان 15. دونك هنايا مباشرة يساوي ناقص 15. داكور. إذا كان عندي الآن تشوفوا اكتشفنا طريقة كيفاش يمكننا نحسبوا، يعني مازال ما اكتشفناهاش، يعني كاينة محاكاة ولكن غادي نحاولوا نتعمقوا أكثر. بقى لي هذا أ ناقص بي، يعني هنا بشكل عام هنا عطينا أرقام يعني واضحة. دابا أ ناقص بي، دابا عندي فرق وإن كان ما يمكنليش نحسب الفرق لأنه أ و ب هنا مبهمين، ولكن على الأقل غادي نحاول ندير نفس الطريقة اللي درت هنا سابقا. إذا غادي نكتب أ ناقص بي بلس زيرو، داكور. أ موان بي بلس زيرو، نديرها هنا الفوق هنا أ ناقص بي بلس زيرو، يعني بحال اللي ما درت والو. إذا يساوي أ ناقص بي، هنا غادي نزيد بي، هاد زيرو غادي نعوضو بلا صوم ديال دو نومبر دو زونتي اوبوزي بلس موان بي. بي بلس موان بي دونك سون اوبوزي، دونك لور صوم إيكال زيرو، داكور. إذا هنا غادي نجي نفس الطريقة اللي درت هنا. هنا عندي موان بي وهنا زائد بي، يعني زدت واحد القدر بحال كان محيد وزدت نفس القدر، يعني بحال اللي ما درت والو، ولا عندي نوتر زيرو. دونك شنو بقى تما؟ بقى أ هذه اللي بقات وبقات هذه، إذا زائد ناقص بي. إذا نفس الشيء هنا، إذا زائد ناقص بي. إذا غادي نحاول نكتشف الطريقة أو القاعدة من هاد النتيجة اللي وصلت لها هنا. إذا تبعوا معايا مزيان. إذا غادي نستعملوا الألوان باش نفهموا مزيان أكثر. إذا تبعوا معايا نشوفوا الفرق الأول شنو تغير فيه. ناقص 5 بقات هي في الحد الأول. هنا ناقص، هنا ولات زائد. هنا كانت ناقص 3 ولات زائد 3، يعني عملية طرح تحولت إلى عملية جمع، وهذا العدد تحول إلى ما يعني لوبوزي ديالو، داكور. هنا نفس الشيء نشوفو عاود هنا
موان 7 هي موان 7 بقات هي ناقص ولات زائد 8 تحولت ناقص 8. شوفوا هذه يعني الحالة العددية. دابا نشوفوا الحالة الحرفية بشكل عام اون جينيرال. إذا بقات هي ناقص تحولت لزائد، و بي تحول ناقص بي. إذا القاعدة شنو هي؟ لا ريغ. إذا نقولوها بالعربية ونقولوها بالفرنسية. اللي طرح عدد نسبي بي، ماذا نفعل؟ نضيف مقابله. أي موان 7 اللي طرح عدد نسبي نضيف، يعني اللي طرح عدد نسبي من عدد آخر طبعا، نضيف دائما مقابله. هنا كان عندي زائد 8 ولا ناقص 8. اللي طرح عدد نسبي نضيف مقابله. هنا كان ناقص 3 زائد ب، هنا كان ناقص ب ولات ناقص ب. دونك بلو جينيرالمون هنا غنقولوا ناقص ب اللي طرح عدد نسبي من عدد آخر نضيف مقابله. Donc pour soustraire un entier relatif, qu'est-ce qu'on fait? On ajoute son opposé à l'opposé. Donc moins B, c'est l'opposé de B. هنا l'opération كانت عندنا la soustraction تحولت l'addition. Pour soustraire un entier relatif, on ajoute son opposé. هذه هي la règle. داكوغ. إذا نتمنى تكونوا لنا واضحة هنا، اللي ما غاديش نعطيوها لكم هكا ديرها، ولكن الآن باش تفهموها من جات. أوكي، نمشيو دابا نريديجيو. on va rédiger la règle, puis on va traiter un exercice d'application pour finir cette séquence. Allez. إذن هنا règle de calcul. Pour soustraire un nombre relatif, on ajoute son opposé. Exemple, on a donné un exemple. 11 moins 3. إذا هنا شنو درنا هنا؟ هنا on a soustrait moins 3 de 11. Qu'est-ce qu'on a fait? On a ajouté son opposé. يعني العملية ديال الطرح ولات زائد. l'opération هنا كانت la soustraction, il est devenu هنا une addition. و moins 3 هنا تبدل بالopposé ديالها. دونك ولات عندي هنا بحال عملية جمع. 11 plus 3 c'est 14. داكوغ. إذا ملي كتكون عندي هكا كنولي لعملية الجمع. دونك كتشوفوا هنا كاينه واحد العلاقة جدلية بين الطرح والجمع، بحال اللي كاينه بين القسمة والضرب. هنا كاين واحد التحذير. attention, changer l'ordre des termes c'est changer la différence. ماشي بحال الجمع نقولوا 5 زائد 3 5 plus 3 c'est 8. 3 plus 5 c'est 8. ولكن هنا 11 moins 3 ماشي هي moins 3 moins 11، ماشي بحال. دونك هنا changer l'ordre des termes c'est changer la différence. إلا بدلتي ترتيب ديال الحدود ديال الطرح ديال العملية الفرق، شنو غادي يوقع؟ غادي تغير النتيجة ديال الفرق. هي هنا في حق A B و A ناقص B، أنت A ناقص B و B ناقص A. هنا بدلنا الآخر. إلا درنا لاصوم ديالهم غادي نلقاو زيرو، المجموع ديالهم زيرو. غادي تشوفوها من خلال هذا المثال اللي عطيتكم هنا ديال 11 moins 3 égale 11 plus 3 égale 11 plus 3 égale 14. دونك هنا moins 3 moins 11 قلبت هنا لي تيرم، قلبت لورد ديال لي تيرم. دونك ولات عندي moins 3. غادي نطبقوا القاعده ديال هاد لا ريغل الجديده اللي درنا. يعني هنا pour soustraire un entier on ajoute son opposé. moins 11 c'est plus moins 11.
d'accord, هنا راه moins 11. Donc plus la différence transforme يعني غادي يعني تولي l'addition وداك بي غادي يولي لوبوزي ديالو 11 يولي moins 11. دونك هنا لا سوم ديال دو زونتي عندهم ميم سيني. غادي هنا لو سيني ديال كما قلنا القاعده الاولى لو سين ديال لو سين كومان او دو نومبر سي موان، وغادي نديرو لا سوم ديال لي ديستونس ا زيرو. 3 بلس 11 سي 14. لاحظوا هنا لقينا 14، هاهي هنا 14 وهنا لقينا موان 14. دونك هنا سون اوبوزي، دونك لا سوم ديالهم ايكال زيرو. لهذا درت هنا ا موان بي، من بدلت بي موان ا. مي غادي ندير يعني لا سوم مومبر بار مومبر، غادي نلقى هذا يتسامبليفيا مع هذا وهذا يتسامبليفيا ولا سوم تعطينا زيرو. داكوغ. يلا سيدي نمشيو دابا ليكزيرسيس دابليكاسيون. نمشيو اسيدي سميتو ليكزيرسيس دابليكاسيون. اذا ليكزيرسيس شنو كيقول؟ وهنا حاولنا نمشيو من ذاك الحاله النمطيه. هنا عطينا ان طابلو. اذا ليكزيرسيس كيقول ريكوبي et complète comme nous avons commencé à faire. دونك هنا هاد لا كولون ديال ا، هذه لا كولون ديال بي، وهنا غادي يكون لا كولون ديال لا ديفيرونس دو ا موان بي، يعني هنا اون سوستري بي دو ا. داكور. دونك هنا عطيت واحد ليكزومبل، نورمالمون ما نعطيهش، ولكن باش تفهموه صافي، باش ديروا كيف من تعمروا الطابلو ما تلقاوش مشكل. ا 15 بي موان 5 ا موان بي. دونك غادي نديرو، غادي نعوضوا ا، هنا نعوضوا ا ببي، اون رومبلاس ا بار سا فالور et on remplace B par sa valeur. La valeur ديال A هي 17 moins تولي في moins بلاصتها B راها moins 5. دونك غادي ندير moins 5 وندير لي بارونتيز. دونك نطبق القاعده 17 pour soustraire un entier on ajoute son opposé. اذا عوضنا هيا on ajoute plus، ولكن اسمو اجوتي لوبوزي ديال موان 5. لوبوزي ديال موان 5 هو 5، ويولي عندي المجموع ديال عددين عاديين 17 زائد 5 عندهم ميم سين، سي بوزيتيف. لا سوم ديال لي ديستونس ا زيرو سي 22. 17 plus 5 c'est 22. Donc vous allez faire la même chose pour les autres exemples. يلا على بركة الله ديروا بوز وحاولوا تجاوبوا. ديروا الفيديو بوز وحاولوا تجاوبوا راسكم باش ما تبقاوش هي تتبعوا صافي. خصكم دائما تاكتيفيو المخ ديالكم. طيب اذا هنا نجي ندير هنا اذا 12 هي ا موان. دونك ما غاديش ندير انا هي بينت لكم انا، ولكن غادي نحاولوا نديروها مباشره. دابا ا موان بي، ولا نحاولوا نديروها باش ما تغلطوش. يلا موان دابا غادي نعوض ا كل حرف بلا فالور ديالها. موان وهنا عندي 3.2. دونك بي هو 3 بلا ما ندير اقواس كاع. إذا شنو قلنا؟ لطرح عدد نسبي نضيف مقابله. مع العلم أن العملية سبق لكم درتوها في الابتدائي، لأن الحد الأول كبر من الحد الثاني، وبالتالي ممكن ديروها مباشرة بلا ما نديروا هذه. لكن مادام رانا كنتعلموا نديروا الأراقل الجديدة نديروها. إذا غادي تساوي 12,5 بلس، إذا قلنا pour soustraire un entier on ajoute les زائد l'opposé ديال 3,2 c'est moins 3,2 est égal. أنا غادي نشوف دابا عندي هنا مجموع عددين de sens contraire، la somme de deux entiers de sens contraire de signe contraire. Donc le signe ديال الآخر le signe ديال le terme du plus grand distance à zéro. شكون هو اللي عنده جراند ديستونس؟ هو البوزيتيف. دونك غادي يكون عندي زائد. اذا ما يكون عندي زائد بلا ما نديرها، بلا ما ندير زائد صافي، راه 7 ولا زائد 7 راه بحال بحال. ثم كندير لا ديفيرونس ديال لي ديستونس ا زيرو. اذا لا ديستونس ا زيرو
إذا هي بوزيتيف وندير لا ديستونس 12,5 موان 3,2 إيت إيكال بوزيتيف ولا ما نديرهاش 5 نحيدو منها 2 تعطيني 3 ندير الفصيلة 12 نحيد منها 3 9 دونك غادي يعطيني 9,3 داكوغ. نمشي للعملية الأخرى. دونك أنا عندي لي نيجاتيف غادي ندير موان 0,9 موان عفوا إذا أ هي موان 0,9 موان هي موان و بي راه فيها موان 2,1 دونك غادي ندير عاود نفتح القوس موان 2,1. إذا هنا غادي عندي هنا غادي نابليكي لا ريغل هذه لا ريغل هي هذه. Pour soustraire un nombre relatif, on ajoute son opposé. Et pour soustraire moins 2,1 de moins 0,9, qu'est-ce qu'on fait? On va ajouter, وشنو هو l'opposé ديال moins 2,1 هو plus 2,1 plus 2,1 est égal وغادي نجي نحسبها هنا. إذا هنا عندي ولا عندي هنا مجموع عددين مختلفين الإشارة دي سونس كونترير داكور. دونك لو سين ديال لو تيرم دي بلو غروند ديستونس ا زيرو هو البوزيتيف دونك بلوس وكندير لا ديفيرونس ديال لي ديستونس ا زيرو. لا ديستونس ديال بلوس 2 هو 2,1 موان كيكونوا يعني لو سونس كونترير كنديرو la différence ديال les distances. D'accord? Voilà. La distance à 0 ديال moins 0,9 هو 0,9 يساوي donc راه بوزيتيف 1 moins 9 c'est 2 يعني 11 moins 9 2 ونهود 0 لتحت نهود واحدة هنا لتحت 2 moins 1, c'est 1. Donc 1,2. Donc هنا غادي يعطيني 1,2. داكور. إذا أعزائي التلاميذ نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا ووصلت المعلومة كما يجب، ونسألكم الدعاء وتحية لكم. الله يعاونكم والله يلقينا في ساعة الخير. يلا تحياتي.